مساء الخير عليكم. في الفيديو ده هنعمل مع بعض المنين او كعب الغزال. هنشوف ازاي نعمل حجمين مختلفين باشكال مختلفة. هتلاقوني كاتبة كل المكونات في صندوق الوصف. هنحط المكونات الجافة كلها مع بعض ونضيف الزبدة والبيضة مع رشة الفانيليا ونعجنهم كويس لحد ما يتخلطوا مع بعض والدقيق يختفي. وبعد كده نزود اللبن الدافي واحدة واحدة ونعجن لحد اللبن ما يختفي كل مرة. لازم العجن يكون على سرعة منخفضة ومتقطع بالشكل ده. هنشكل العجينة بالإيد على شكل كورة علشان ده هيساعد في فردها. نسيب العجينة تستريح نص ساعة في درجة حرارة الغرفة. نفرد العجينة بسمك حوالي 1 ملي ونخليها في شكل مستطيل زي ما انتوا شايفين كده، ونفرد العجوة على السطح بحيث نغطي العجينة كلها. هنلف العجينة بالشكل ده لفتين كاملين وبعدين نقطع ونقفل الأطراف. الطريقة دي في التشكيل هتوصل القطعة الواحدة حجمها كبير وملفوف. الطريقة التانية مختلفة، هنقطع العجينة الأول ونحط العجوة في شكل اسطواني على حرفها وبعدين نلف. النتيجة بتبقى حجم أصغر للقطعة وشكل سادة. هنستخدم الطريقة التانية للملبن برضو زي ما انتوا شايفين كده. نقطع رول العجينة بحيث يكون القطعة عرضها 2 سنتي. هنغطي السطح بالبيض ونغمس كل قطعة في السمسم. التسوية هتبقى من 20 ل 30 دقيقة على درجة حرارة 180 درجة مئوية. أهم حاجة في التسوية إن السمسم ما يحمرش علشان ده لو حصل الحشو هينشف من جوه. ولو عجبتكم الوصفة دي ما تنسوش لايك وشير وسبسكرايب، وبالهنا والشفا.